Coucou tout le monde، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في قناتي. Donc كيما راكم تشوفوا اليوم نروحو نديرو هادو les cornets تاع زمان يجيو محشيين معسلين. Donc بزاف نحب هاد الوصفة. Donc j'ai cherché des recettes هكا يجيو ناجحين. Donc j'ai essayé هادي، جربت هادي وصفه مضمونه لقيتها في اليوتيوب. Donc حبيت نبارطاجيها معكم باش تستفيدوا. Donc puisque c'est une recette réussie هكا نتوما تقدروا ديروها على ضمانتي. Donc نروحوا نبداو على بركة الله، وما تنساوش ديروا لنا abonner، تفعلوا الجرس وديروا لنا un j'aime باش تطلع فيديو. نبداو نروحوا نحضروا العجينة. كاين بزاف les recettes نروحوا نجربوا هذه اللي جات ناجحة، prochaine fois نجربوا الاخرين. عندنا كاس ونصف تاع الفرينة، هذه الكمية تنحيكم هكاك 20 حبه ولا 25، ولا حبيتو كمية كبيرة ضعفوا المقادير. نديرو رشه تاع الملح، après نضيفو zeste تاع القارص ولا عندكم ولا ما كاش معليش ديروا la vanille فقط. كاينين يديروها بالبيض، هذيك تاع البيض تجي بنينه لكن تجي ماشي croustillante بزاف وتجي كمية وفيرة. Donc معليش prochaine fois نديروها هذيك تاع زمان يديروها بالبيض. وهنا عندي 50 غرام تاع la margarine، زوج مغارف هكذاك ولا مغرفه معمره كيما راكم تشوفوا، ونضيفوا الزيت اللي يكون 30 غرام. Donc هكا واحد جوج مغارف زيت، puisque درنا مارغرين اكثر، ولا حبيتو ديروا l'inverse ديروا 30 غرام مارغرين 50 غرام زيت، c'est faisable. وهنا نروحو نضيفو 3 مغارف تاع الجنجان يكون محمص. Voilà ونخلطو كلش بيدينا حتى يتجانس كلش، حتى la margarine والزيت يدخل في الفرينة. Après نروحو نشدو كاس نديرو به شوية ماء وشوية مزهر باش نجمعو الخليط ديالنا. العجينة تكون طرية normal، حبيتو تخليوها ترتاح حبيتو ما تخليوهاش كيما حبيتو. انايا درتها directe. درت لكم هاد الوصفة دوكا باش تستفيدوا بها، si jamais تحبوا ديروها في المولود ولا اي occasion، تجي معسله بنينه وسهلة، سهلة اللعب يعني rapide ديروها ماشي ما تشدش اليد. Donc طولت لكم طولت شوية هنا لكي تستفيدوا. C'est tout. الا حبيتو تزربوا الفيديو تقدروا تزربوها حتى la partie اللي حبيتو. Voilà انا راكم شفتوا القوام جا طري خفيف. Voilà حبيتو تخليوه يرتاح خليوه، c'est mieux، c'est encore mieux، puisque انا ندير toujours des vidéos le même jour نكون مزروبه، donc ما نخليش بزاف la pâte ترتاح. Après نروحو نحلوها هكا، وانتوما تقدروا ديروا ب l'emporte-pièce directement في السيكا، تقدروا تروليو direct، تقدروا ديروا كيما انا هكا خطوط وتروليوهم. نتوما تقدروا تشدوا مسطرة ولا هي حاجة un papier يجي كيف كيف باش يجيو كاع كيف كيف. انا puisque مولفه ندير درت عيني ميزاني و voilà نقطعهم هكا كل ونروح نرولي في les cigares ديالي. Entre-temps نسخن الزيت، نديرو مقلة نديرو شوية زيت نخليه يسخن بالعقل. Voilà نوري لكم وحده كيفاش. Après نتوما لا حبيتو ديروا بطريقة اخرى ولا l'essentiel انا عطيت لكم la pâte. هاد la pâte c'est un mélange entre brioche و سما تحسوا بلي كاين on dirait راكو تاكلو brioche و même temps يكونوا محشيين fourrés. Voilà نروليو هكا، surtout à la fin il faut bien coller باش ما يتحلش. لازم كي تروحوا تقليوهم حطوهم بالطرف هذاك اللي يجي la fin. Voilà تحطوهم في الزيت باش يقلي اولا هذاك اللي ما يتلصق اللي ملصوق في الاخر باش ما يتحلش. Après تروحوا تقلبوهم. Voilà، de toute façon يجيو يعني يتنحاو facilement. داشو لازم تخليوهم يبردوا تماما باش تروحوا تنحيوهم. دوك نروحو نقليوهم، النار تكون متوسطه، ماشي شاعله مليح، متوسطه. يقليو بالعقل، يطيبوا بالعقل، ولازم تكونوا قدام المقله باش ما يتحرقوش. انا des fois كي نغفل هكا يجيو بزاف dorés. Voilà، الا حبيتو لون clair. Après نخليهم يبردوا. كي يبردوا تماما سخنت شوية العسل، ضفت شوية هكا من زهر شوية برك، وعسلتهم وخليتهم يعني ما يشربوش بزاف هكا عسل باش تقول يجيو بزاف sucrés. Non، يجيو exact، يجيو bien، ما تحسوش بلي راهم معسلين. Ils sont très très bons، يعني وصفه هائله. Après دوكا كي عسلتهم كاع نروحو نبريباريو الحشو ديالنا. الحشو ثاني يبقى اختياري، انا درت à ma façon. Après نتوما ديروا واش حبيتو، واش عندكم في الدار، avec vos propres moyens. Voilà، دوكا نروحو نبداو الحشو. هنا عندي كاوكاو، زدت شوية جوز، j'ai pas filmé، شوية مكسرات اللوز، mais الكاوكاو اكثر، وضفت شوية feuilletine، شوية جنجلان. انا personnellement ما نحبش الجنجلان في الداخل، je préfère ما ديروش جنجلان، mais باش يعاون يحب جنجلان يعني يقدر يدير. انا j'aime pas son goût في الداخل بزاف. Voilà، المهم هاد الوصفة تجي à la base بالجنجان، donc درناه في الداخل. Donc درت كاوكاو، شوية مكسرات لوز جوز و feuilletine باش يتعمر هكا. كاينين يديروا بسكوي، كاينين يديروا جينواز وقيله، je sais pas، انا ما نديرش هكا. و après نروحو نجمعو بال هذا الكراميل يجي يتباع، شريوه خير ما ديروش في الدار. الصلح شفتو هكا شد روحو parce que كان في الثلاجة، سخنوه شوية في ال micro-ondes. Donc نروح نبدل الاناء puisque هذا جا بزاف صغير، وثاني puisque الكراميل ما تقدرش تجمعو كلش بالكراميل وحده، نروحو نعاونوه بشوية تاع العسل. D'accord، نجمعو بالهذا après نعاونوه بالعسل. Bien sûr نتوما تقدروا ديروا شوكولا ولا حبيتو اي حاجة حبيتو تضيفوها ضيفوها. وثاني كي يدير واحد وصفه يبدل حاجة، ما تقولوش بلي c'est pas bon وانتم مازال ما ذقتوش، ما على بالكمش même pas كيفاش. شوفوا ذوقوا ومن بعد قولوا ماشي بنين. كيما كي درت الطمينه درت لها الشوكولا هكا pour tracer c'est tout، قالوا لي في ال message ماشي tu as gâché le goût على جال الشوكولا، وهما ils ont même pas goûté، donc ما ذاقوش، على بالهمش est-ce que بنين ولا لا. Donc il faut pas juger. انا ثاني بكري كنت هكا نقولها sûrement ماشي بنين هكا ماشي. Après quand j'ai essayé كي سييت d'autres goûts d'autres، شفت بلي c'est bon، il faut changer، il faut accepter le changement. واللي يحب يقعد في الاصل يقعد، bien sûr il est libre. لازم تحصلوا على هذا القوام يجي شوية liquide، ماشي مليح parce que يقدروا يخرج هذاك كي تروحوا تحطوه يخرج الحشو هذاك. Donc ما يجيش بزاف dur، ما يجيش بزاف liquide، donc moyen parce que après يشد روحو يولي كيما nougat، يكون عنده ذوق رائع. انا خبيتهم في الثلاجة كي قعدوا جا le goût très très bon، يعني ما تشبعوش منهم، surtout هكا في لاتاي في ال thé tout. وصفه رائعة تقدروا ديروها لافراحكم ثاني، par exemple يديروا ال thé، c'est présentable، c'est beau، و je suis sûre que ils vont aimer. Voilà، donc هذا الحشو جا بزاف liquide شوية من à mon avis، mais لكن كي قعد في الثلاجة et tout رجع on dirait nougat. Voilà، دوكا كي نعمرهم كاع. Donc الاطراف هذوك تقدروا في la fin تقدروا ديروا pistache، الاغلبية ديروا pistache باش كي تجي شباب و présentable. رفاهه يعني، على بالكم ال pistache كيفاش. Ou sinon تقدروا ديروا كاوكاو ولا جنجلان، vous êtes libres. تقدروا ديروا ثاني الاطراف هذوك ما قبل تعمروا، ديروا لهم بالكاوكاو ولا pistache، كل واحد يزينهم à sa façon. انا درت جنجلان parce que درتهم برك في الدار، donc لو كان هكا درت pour une occasion mariage بالك ندير pistache باش يجي attirant، plus beau. Voilà، ان شاء الله عجبتكم الوصفه، ان شاء الله تستفيدوا ونتلاقاو très bientôt لا كتب ربي pour d'autres recettes. شكرا.